راها مخلطه اليوم يا غوالي، غير تبع فيها ال dorade، ال rouget، crevettes، الجنحين تاع الدجاج، ال champignons، اودي مخلطه كاع شي كاين. المهم جيب البصله الخضراء تاعك، دي حبات ال crevettes هذوك شلهم مليح، نقيهم مليح، وهذوك الحبات تاع ال dorade شغل غير مقصهم كيما هكاك، شغل طهرهم هكا، نحي لهم الزعانف تاعهم غير مقص برك يجيو ساهلين. اللي يحب ما يطهرهمش ما يطهرهمش، جبد الامعاء الغليظة والرقيقه والسلام عليكم. انا بانت لي نقيهم كيما هاك، وحبات تاع ال crevettes هذوك نحي لهم دوك الزوائد والخيوطه والريساني طايرين. اللي يحب يدير بهم soupe يدير بهم soupe، مثلا رميتهم للقط. وش المقادير تشهو هذه توحيمه تاع رمضان يا l'équipe. الفيديو هذا راه مصور من رمضان تاع العام اللي فات، لقيتو يدور قلت ندمروا الغوالي تونسوا به حتى نرجع للكوزينه. على بالكم راني عاود في الكوزينة وكاع ايامات ونرجعوا. شفتوا حبه تاع ثوم طارت. المهم جيب حبه تاع ثوم قطعهم كيما يقول لك وكثر الزعتره، الزعتره غير دمر غير دمر. الحوت يبغي بروحه يبغي الزعتره يموت عليها. هذا شوف فلفل كحل، فلفل حل ادمر، فلفل كحل كثر زيد، ايوا فلفل كحل مليح. الزنجبيل مشان صحتكم يا متزوجين العزاب الله يزوجكم ان شاء الله. الكمون ثاني كثر كمون، الحوت يبغي كمون. هذا الشيء هو والله ما عرفت شو ادمر وصاي. هذا لا مش نسكافي، هذا فلفل حار وديروا في تاع ايه تاع الحوت مش فلفل حار. شوية ملح، مو مشان شي مشان صحتكم يا غوالي. كثر شوية ملح، زيد شوية ملح وزيت الزيتون ادمر. ايوا جيب هذا اسمه سيه كالموطو كيما طحان هذاك. ايوا طحن كاع دوك المكونات طحنهم مع بعض، ايوا كيما خلطهم كاع زير هكذاك هكذاك. إيه نسيت الاخر الفلفل الحار، دير غير براس الخدمة كيما كدير واحد 6 ولا 17 ولا المهم كثر شوية وصاي. فلفل حار اللي يبغي الحار، المهم كثر صاي، وعاود خلطهم مليح، خلط كاع المكونات وال nettoyage l'équipe غاولي. على بالك انا في التيك توك وانتم رسالتكم طوال لازم تنيتواي بها، يقول لك الدعوة نقية وكاع. ايوا وتجيب الحبة تاع ال dorade هذوك وطراسيهم كيما هكا، كيما هذوك تاع كتاب تاع قراءة تاع بكري ولا الخبز هذاك تاع كتاب ولا. المهم طراسيه كيما هكا، ديرهم كاع الحبات في ربعه هكذاك، غير ال dorade برك اللي كبير. ايوا وتجيب ديك الخلطة اللي درناها وقعد شغل دهن لها كيما هكا، دخلوا لها مليح داخل في كرشها كاع. المهم دخلها كاع في وين تلقى فتحه كيما هنا وين جرحنا هذيك، دخلها هكا بصبعك بيدخل مليح باش تمارينا مليح. هي ذوك حبه تاع ال rouget تاع كيما هكذاك، هذا ما كان غير ال dorade وال rouget. ايوا جيب السني تاع ال four هذاك ال plat تاع ال four، ايوا قطع البصله فيه كيما قطع البصله، شرائح تاع الثوم، الفلفل الاخضر احمر اصفر نيلي، لا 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 الاخضر والاحمر وحبه حار. اي هذه هي الخضرة تاعنا صاي، هذا واش نديرو خضرة. ايوا نجيبو حبه تاع ال dorade كيما شغل هاك شغل دورها من القبلة كيما هكا، خلي يستقبلوا مليح وحده بحذا وحده. ايوا وجيب ذاك الوسمه هذيك ثاني اللي باش تبقى هذاك ادهنها. المهم papier cuisson زيد لها فوقها papier aluminium، يقول لك ال papier aluminium مش مليح مش صحي. ايوا وشعل على النار المقله اللي ما عندهاش يد، المقله اللي عندها يد زيت المحركات منا شوية، دير شوية فيها شوية زبدة هذه. ايوا من هنا كنجيبو دوك الجحين تاع الدجاج شغل قعد هكا في العصا بيطرطقو، دير في العص، دير في المقله، في العص دير في المقله، في العص دير في المقله حتى تكمل كاع الجحين تاع الدجاج وخليه يتقلاو. من صاي الزبدة ذابت، دير حبه تاع ال crevettes هذوك يتقلاو، شوية ملح من شان صحتكم يا غوالي. المهم يا غوالي تهلاو قلوبه وحبوا جمال، شوية ملح منا ومن هيك وغم على هذوك الجنحين تاع الدجاج وخليه يتقلاو في خاطرهم هكذاك. النار تكون خليها تكون هادية شوية باش ما يتحرقوش. ايوا نزيدوا شوية حبه تاع ثوم هكا، دير 6 ولا 4 وتبر راسك. المهم فلفل كحل، الزنجبيل، الكمون، ايوا تحريكه خفيفة. هذا نديرو les épices، هذا ما كاين les épices déjà انا عندي غير 3 نخدم بهم، غير هما يتعاودوا. سما كنت تبعني غير 2 مرات 3 مرات تحفظ. ايوا قلب الجهة الاخرى، الروز اللي هنا مشمخ 3 مرات ولا 4 مرات مغسول. المهم الروز مغسول وصاي، درت شوية زبدة في قلب قلب، حسيتها ما تكفيتنيش هذيك الكوطه صغيرة، درت في القدرة الكبيرة هذه 4 من ديال قيمة شانطي. او انا عندي مربي ديناصور صغير نوكل فيه، راكم بعد تشوفوه في تيلي الفيديو. المهم دي زوج جلسات تاع دماغ. المهم يا غوالي الروز كي دير طاسه تاع وحده تاع روز دير لها 2 طيسان ونص تاع ماء، تسمى كمية زوج كميات ونص، باش تكونوا عارفين. ايوا دير الروز من هيك وتجيب الدجاج من هنا يتقلى على النار، parce que طول عليا بزاف ويتعمي، قلبهم كاع شو بداو يتحمروا. دينكم هنا راه رمضان وتقعد تشم في الريحة هذيك، شو سنتستي فيها عندك سخونة مش سخونة، مش سخونة نقدر نرفدها، اديها فرغها في الغرفيه هيك وعاود رجع المقله للنار، زيد لها شوية زيت محركات. ايوا وتجيبوا الشامبينيو، هو الشامبينيو على بالي خطا ما يجيش مع الماكلة هذه، بصح انا كي كنت في رمضان وكنت شغل لكم عارفين الواحد في النهار يجي يروح حمو كاع ادمر وصاي ادمر وصاي، درت الشامبينيو والدجاج كلش. المهم ملح دير في المقله، ملح دير في المقله، ملح دير في المقله، ملح دير في المقله، تعمر كيما قال لك وخليه يتقلاو في خاطرهم. ونروحوا نشوفوا العفسة تاع ال four تاعنا يا درا صرا فيها. حبيبه ال dorade، الله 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 الله، الريحة راه تدوخ تدوخ ودينك. هنا راه نص طياب ماشي طايبين كامل، نزيدوا لهم حبات ال rouget parce que ال rouget يطيب بالخف على ال dorade، نزيدوا لهم نص كاس تاع ماء ولا دير عينك ميزانك وصاي ادمر وخلاص. المهم هيا عاود كوفريها بال papier aluminium وال cuisson هذاك، هيا ورجعها على ال four. طابت خرجها حكاية ربع ساعة 20 دقيقة، ال rouget هذاك يطيب بالخف. هيا وضرب عليها طله، الله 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 يا شهيتكم في الجنة يا غوالي. اللي خرج له الفيديو هذا على 2 و3 على الليل والله ما عندي ما ندير لك، الله غالب. جبتها لروحك دير صحرك ارقدس. ايا المهم حط حبات الدورات هذوك وحده حدا وحده وحده حدا وحده وحده حدا وحده، وزيد لهم حبات ال rouget وحده فوق وحده وحده فوق وحده. ايا وجيب ذاك la sauce، ايا هذيك la sauce والخضره رجعها في عندك ذاك الصوت تقول راك في حمام تاع عرب، والله تقول حمام تاع عرب ولد عمي. المهم فرغ la sauce هذيك والخضره كاع فرغها في الغرف ذاك اسمه، المهم هذاك اسمه قروطو ما تخلي فيه والو. ايا وجيب الروز تاعك يكون طاب كان مش عارف. المهم طيبو كيما هكا وصاي الوقت والله ما على بالي شحال ذاك كل واحد كيفاه يطيب، انا شحال من فيديو ندير فيه الطياب. المهم طيب الروز وصاي. ايا وجيب la sauce تاعك سقي بها كاع ذاك الروز، سقي هكا سقي غير ب la sauce برك، la sauce والخضره خليها من بعد نزيدوها، فرغ غير la sauce. شو ديك البصله تاع. المهم فرغ كاع la sauce تاعك سقي بها الروز هذاك. جينيتني لزي هاك لزي هاك قادر عمتك السمكة خليها تجي في بلاصتك مش كاع مربيه. المهم حط السمكات هذوك كيما حطيناهم في الاول، حبه الدورات هما حطهم الاولين غير بالتاني غير بالعقل عليهم مساكين غير بالعقل عليهم. لزي هكا لزي هكا خلي اختك تركض à l'aise. المهم حبه الدورات زيد لها حبه ال rouget، الجنحين تاع الدجاج، ال champignons، ال crevettes، المهم زوقها كيما تحب. ايا وزيد الخضرة من الفوق وغم كلش سخون في السخون باش كلش يشرب بعضو بعض، باش الروز يشرب la sauce هذيك شغل يكمل الطياب تاعو في البال. ايا وكوفريها مليح. جيب الاسلحه الفراشيط هذا شوية حلو. هنا راح نفطروا اللي كيباو قريب الفطور، نلم صوالح كاع ونروح نشوفوا الغوالي. تلاقينا مع الاذان قد قد وقت الفطور. اروح اروح عايز حكيم هيا حكيم احمد ورا الحريره هات الحريره هات. هذا هو الفيديو تاعنا يا l'équipe، راه من رمضان تاع العام اللي فات. المهم يا غوالي global والحب والجمال j'aime وال partage وهولوها، وراح نرجعوا الكوزينة كيما موالفه l'équipe. تهلاو برك. حابين انت تقعد تصور برك. حق راه من الفوق واحد ما يدور به. حكيم نحيدك. هات جيب الحريره جيب طلعوا فيها direct. جيب الكرسه جيب احمد جيب الكرسه جيب. حتى لهنا كمل الفيديو تاعنا يا غوالي، يعطيكم الصحة رعطكم الصبر، راه صبرتوا 8 دقائق وانتم تفرجوا. اما ثاني يزيدوا كملوا خيركم ودخلوا للانستغرام تاعنا يا غوالي، الانستغرام تاعي يماني-8 artiste، ما تنساوش الشرطة اللي من تحت يماني-8 artiste كما مكتوب. الفيسبوك يماني علي، حسابي الوحيد هو هذا يماني علي كما راه مكتوب فيه 226 K، الاخرين كاع les faux comptes. وزيدوا دخلوا ثاني اذا تحبوا الرسم والفن التشكيلي، وكاين ثاني شوية طبخ في قناتي على اليوتيوب يماني علي كما راهي. وبارك الله فيكم وتهلاو في روحكم، وتحياتي لكم واحد واحد من ال A لل Z، ورانا راجعين بقوة يا غوالي. نتهلاو برك global والحب وال partage، واللي مش abonné يدير abonné، وابعث لصحابك وصحاباتك، ابعث الدنيا كامل. والسلام عليكم. هيا هيا صح هيا من بعد.